السلام عليكم، this is your boy Big Reaction. رجعنا لكم ولاد ب réaction جديدة كالعادة والعوايد من البوم داك المتواصل، فهمتني ولا؟ ما نعرفش قداش ال réaction اللي وصلنا لها صاحبي، خسرت الحسابات، فهمتني ولا؟ ما هذا ما يمنعش كل شيء موجود وكل شيء بطرك باش تلقاوني réacté عليه. Sinon الولاد، داك قول شفو، فهمتني ولا؟ اسم ال titre هو وحموده officiel. Let's go نشوف شنو الفوضى مع بعضنا، نفهموا العملية. حاليا صاحبي رياكتينا يمكن على 5 ولا 6، 6 على 6 ولا 5 على 5 صاحبي، فما حتى titre خاب، كل شيء موجود والتنويع كله موجود صاحبي، donc فما الفوضى. Let's go, yeah. Astro. Curse beat, Curse beat, Curse beat. This is OG. Astro Boy, you need that. عفست على قلبي وكتمت انفاسي ومشيت، حكيت في وجوه يما منهم فايض كلاسي، يا من فريت وعديت وعمري ما شكيت، واليوم فاضل كاس جبت سلاحي ورصاصي. وحدي قاعد مفارع، عندي مدة ساكت، يحسبوني ميت وانا حي. Old vibes الولاد، old vibes، old vibes، حاجة تقليدية وحاجه مزيانه. سمون نهار روح ما نرجعش، قولهم ميت مش حي، كل شفو حتى الفرحة نهار العيد، قلبي حديد غدوة أحلى نهار جديد، ويا ما بكيت البارح شكون بيا حس، jamais شكيت حتى التليفون بكش. يا ما بكيت البارح شكون بيا حس، jamais شكيت حتى التليفون، فهمت كيفاش؟ ما هزيتوش صاحبي، ما كلمت حد، فهمت؟ هكا خير لك راحتي كي نربح بصحتي وكي نخسر بصحتي وبصحتك، قلوبهم كحلة يديهم لقيتها في صحني، هما كبروا يطحنوا jamais مسيت صحنك. Okay. ما يحبوش. هما يكبروا يطحنوا jamais مسيت صحنك صاحبي. تطلع مدى بيهم سكران وحاكم الهبطة مار، عايش ديب ما نقدرش في عينيهم قريت الشر مدريمي يا مار، عفست على قلبي وكتمت انفاسي ومشيت، ضحكت في وجوه يما منهم فايض كلاسي، يا ما تفريت وعديت وعمري ما شكيت. يا ما تضريت وعديت وعمري ما شكيت، ومرة سويت عند حموده صاحبي. واليوم فاضل كاس جبت سلاحي ورصاصي، في قلبي علاه عمري ما نشكي الشكوى لغير الله مذلة. عمري ما نشكي الشكوى لغير الله مذلة صاحبي، fact على الاخر وبرافو حموده. ساكت نتكلم من اللي يريدوا منهم يما تعلمت نقول لا، يسبوا في الملة نساو اللي بيديا كنت نوكلهم غلة، عيشت مذلة كيف يبدا جيبي مليان يوليو بالحملة. باز كي يبدا جيبك مليان باش يوليو بالحملة يدي وبالصف وبتهانى. عفست على قلبي وكتمت انفاسي ومشيت، ضحكت في وجوه يما منهم فايض كلاسي، يا ما تفريت وعديت وعمري ما شكيت، واليوم فاضل كاس جبت سلاحي ورصاصي. شكي يلزوك بعديك، فهمتني ولا؟ ما لازمهمش يلوموك، ما هيك المشكلة، راهو يلزوك يوصلوك لمرحلة معينة كما قال لك حموده فاضل كاس اللي ما ازيد مديت، فهمتني ولا؟ سلاحي ورصاصي، فهمت؟ خاطر هكاك لازمهم هما هكاك وقتها يلوموك، واو اغزر له ما عادش كذا ما يمنش بالعشرة واو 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 كلوغ، عرفت؟ Curse beat, Curse beat, Curse beat. This is OG. Astro Boy, you need that. وهكا نكونوا كملنا titre اللي بعد ال titre بعد ال titre في الالبوم، فهمتني ولا؟ متاع داك. قولش فو هو وحموده officiel. titre مزيان الاولاد، vibe مزيان وهادي وراكح، اما فرد الوقت نفس اللغة، نفس الغل، نفس تحس الشرارة نتاع الغضب موجودة في عينين داك كان جيت تغزر في كليب صاحبي، donc باش تفهم العملية كيفاش، فهمت كيفاش. اما هذا ما يمنعش مزيان الاولاد حموده، فهمتني ولا ما نكذبش عليكم، اول مرة نسمعوا من اللي سمعته، كان هو اول مرة نسمعوا من اللي سمعته مع بلطي، فهمتني ولا ال titre اللي دخل به العالم مجمع، فهمتني ولا صوته كبر، الظاهر الحبايب كبر، فهمتني ولا مش. هذا موضوعنا الاولاد، خدمة مزيانه، خدمة شبابه، داك قاعد يخدم بذكاء على الاخر، قاعد يفيت، فهمتني ولا مع عباد، فهمتني يعرف ايش قاعد يعمل، فهمت، قاعد يلعب في لعبه كيف ما قلت لكم الاولاد مخططه، فهمت، الالبوم مخدوم كلي بالكدا بالكدا، ماهوش ناوي يفشل وماهوش باش يفشل الاولاد. انا نعطيكم الزبدة، اذا خدم لك تويكا 6 ولا 7 تتروات هكايا ماهوش باش يجي في الاخر ويرخ، فهمت، بالعكس مازالت فما الفوضى انا حاسسها. ان شاء الله تكون عجبتكم réaction الاولاد، ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا، نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. ما تنساوش ارائكم، كومنتارياتكم، دنيتكم، اجواءكم، مرحبا بكم الاولاد. ال subscribe نتاعكم خاصة والانستغرام بيكي مات reaction 22 minuscule. مرحبا بكم لهنا وغادي في كل بلاصة، نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. Peace and love.